السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مهاجرون بالولايات المتحدة ولديهم تساؤل عن لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة فئة F4. إذا هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة، هناك إجراءات متبعة وخطوات ومراحل مهمة يجب على المهاجر العمل عليها بضوابط لأجل أن تمر مقابلة إخوته بخير وسلام بدون عرقلة بدون مشكل. نؤكد يجب أن نجد المهاجر بأمريكا متوفر على الأهلية المكتملة، وكذلك يجب توفر الشروط القانونية في المعني بتقديم المعاملة لإخوته. كذلك سواء كان المهاجر ذكرا أو أنثى، أي أخ أو أخت ليس بالمشكل. ضروري أن نجد عمر الأخ المهاجر بالولايات المتحدة الذي يريد التقديم لكم عمره فوق من 21 سنة، ليس أقل من 21 سنة. وبالنسبة للمهاجر أي الأخ أو الأخت إذا أراد جلب إخوانه إلى الولايات المتحدة فلازم أن نجد معه الجنسية الأمريكية، لأنه بدون جنسية أمريكية مستحيل للأخ المهاجر بأمريكا أن يقدم على طلب لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد الجرين كارد لا تخول لكم لم شمل الإخوة، هذا من جانب. وبالنسبة للتقديم، سواء الطلب قدمته لوحدك أو قدمت الطلب عن طريق محامي هجرة، هذا يظل عائد لك. فإن لديك المعرفة عن تقديم المعاملة لوحدك لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة فهذا عائد لك. وإذا أردت تقديم طلب معاملة لم شمل الإخوة إلى أمريكا عن طريق محامي هجرة فكذلك هذا عائد لك. وقانون الهجرة الأمريكي يخول لك في كلتا الحالتين، سواء تريد التقديم لوحدك الملف هذا مقبول، وإذا أردت أن تستعين بمحامي هجرة كذلك هذا مقبول، ليس بالمشكل. ننتقل إلى المرحلة الأولى لتقديم الطلب بالولايات المتحدة. نبدأ بتقديم استمارة أو فورم أي 130. هذه الاستمارة تقدم في أول وهلة لدى مركز خدمات الهجرة والمواطنة USS، وضروري هذه هي الخطوة الأولى. والاستمارة يقوم المهاجر أي الأخ أو الأخت المعنيين بالتقديم لإخوانهم بملئها، أي يقوم بتوضيح جميع المعلومات المطلوبة منه. وهناك وثائق مهمة ستطلب من المعني بتقديم المعاملة بأمريكا، هذا لأجل استقبال الطلب المبدئي بالنسبة لهذه المرحلة التي نعتبرها الأولى لدى دائرة الهجرة والمواطنة USS، والذي يعمل على دراسة وتقييم كل ما هو مهم في الطلب. أكيد ممكن أنه الطلب يقبل، ممكن أنه يرفض، أو أنه تطلب بعض المستندات لاستكمال الطلب المعني بهذه المعاملة في أول وهلة. وعندما يدرس وتنتهي دراسة الطلب بشكل نهائي لدى المرحلة الأولى لدى مركز الهجرة والمواطنة، تأتي المرحلة الثانية، أي سوف يتم إرسال الملف أو الطلب إلى المرحلة المتعلقة بناشونال فيزا سنتر، والمسمى بMVC مركز التأشيرات الوطني. بالنسبة لهذا المركز يلعب دورا مهما في معالجة ودراسة الملف بشكل نهائي، لأن هذه المرحلة الثانية مهمة والتي تصفى فيها كل العيوب أو الشبه المتعلقة بالملف، سواء المتعلقة بنقص في الوثائق أو نقص في إثباتات متعلقة مثلا بالكفيل أو الدعم المالي. وكذلك هناك وثائق أخرى تطلب من المعني بالأمر. ونؤكد كذلك بأن هناك وثائق تطلب من المقدم له، وكذلك هناك استمارة مهمة لازم ملؤها، وهي I-864 تطلب من المقدم لأخيه أو أخته، وهذا يعنى بكل ما هو مهم بالدعم
المالي المتعلق بالمهاجر الذي هو بالولايات المتحدة الأمريكية، وتثبت دخله السنوي ووضعه المعيشي. إذن بعدما يتوصل أنفاسي بكل ما هو مطلوب من المهاجر بأمريكا، تكتمل جميع الوثائق المطلوبة، أكيد سوف تبدأ دراسة ومعالجة الملف بشكل مسترسل سريع المفعول، وهذا الإجراء يظل لسنوات منتظرة ينتظرها المهاجر ريثما يتم دراسة الملف بشكل نهائي، وهذا على حسب المدة المحددة لدراسة ملفات الهجرة من هذا النوع والفئة. وهنا نؤكد على فيزا لم شمل الإخوة إلى الولايات المتحدة الأمريكية فئة F4. وعند الانتهاء من دراسة الملف كمرحلة ثانية أخيرة لدى National Visa Center Embassy نأتي إلى المرحلة الثالثة والأخيرة. بعدما ننتهي من المرحلة الثانية بالولايات المتحدة الأمريكية، ننتقل إلى مرحلة مهمة كما وضحنا قبل قليل، وهي انتقال الملف من الولايات المتحدة إلى خارج الولايات المتحدة. أكيد المرحلتان المهمتان التي تم فيها تقديم طلبكم لدى دوائر الهجرة مرت بسلام بأمريكا. وضحنا بأن المرحلة الأولى وهي لدى مركز خدمات الهجرة والمواطنة، ثم المرحلة الثانية لدى ناشونال فيزا سنتر. المرحلة الثالثة هي الفاصلة والحاسمة. إذن بالنسبة للمرحلة الثالثة، وهذه المرحلة تعتبر أخيرة بالسفارة الأمريكية ببلد المهاجر المعني بلم شمله إلى الولايات المتحدة. وأكيد الملف المرسل من أمباسي إلى السفارة الأمريكية هذا لكي يتحصل المعني بطلبه على موعد المقابلة بالسفارة الأمريكية ببلده الأم، ولكي يتم إجراءات الحصول على الفيزا. إذن المرحلة الثالثة بالسفارة الأمريكية أكيد فيها إجراءات مهمة، من ضمنها ضروري جمع جميع الوثائق المطلوبة من المعني بالأمر يوم المقابلة، زائد الفحص الطبي أي الملف الطبي. ثم عندما نجد بأنه كل شيء على ما يرام والمقابلة تمر على ما يرام في أحسن الأحوال، لأن هناك مقابلة بالسفارة الأمريكية أمام ضابط الهجرة، فقط على الذي مقدم له من طرف أخيه أو أخته بالولايات المتحدة أن يثق في نفسه، وكذلك لأن هناك أسئلة تعنى بالمعني بالمقابلة أي بلم شمل الإخوة، ممكن له الإجابة على كل الأسئلة المطروحة من طرف ضابط الهجرة. أكيد الأسئلة هي في المتناول، وهي من صلب كل ما قمتم به في وضعه من بيانات ومعلومات تخص الاستمارات التي سبق لنا أن وضحناها، وكذلك في صلب الوثائق والبيانات التي بها معلومات تخصكم. ليس هناك من أسئلة هي خارج إطار المعلومات التي تخصكم أنتم كمعنيون بالأمر يوم المقابلة. إذن الأسئلة هي في المتناول، ولازم أنكم تجيبوا عليها بالواضح وبصريح العبارة بدون الإطالة بالجواب، وإن شاء الله نضمن لكم الحصول على فيزا لم شمل الإخوة فئة F4. ليس هناك من مشكل. وعندما تتحصلوا على فيزا لم شمل F4، فالمعني بالأمر ممكن له إن شاء الله أن يسافر إلى الولايات المتحدة الأمريكية ويلتحق بالأخ أو الأخت بأمريكا، ليس هناك من مشكل. وأكيد عندما سوف يدخل بسلام إلى الأراضي الأمريكية يخول له قانون الهجرة الأمريكي الحصول على الإقامة الدائمة، والتي تعنى بالجرين كارد، وما بعد 5 سنوات يحق له طلب الحصول على الجنسية الأمريكية. أي ضروري من طلب الحصول على الجنسية الأمريكية ما بعد 5 سنوات من الإقامة الدائمة. ونؤكد عندما سوف تدخل إلى الولايات المتحدة الأمريكية سوف تستلم الجرين كارد والتي تثبت إقامتك الدائمة بأمريكا، وعليكم أن تقيموا إقامة محترمة ريثما تمر 5 سنوات، وآنذاك ممكن
أن تقدموا على الجنسية الأمريكية ليس هناك من مشكلة، وقانون الهجرة الأمريكي يخول لكم هذا. وللتأكيد بالنسبة لطلب معاملة لم شمل الإخوة يأخذ وقتا طويلا، سنوات قد تصل إلى 14 سنة، ممكن فوق بسنوات قليلة ومحسوبة، ولا تعطى لهذا النوع الأولوية للم الشمل العائلي أي لم شمل الإخوة. وكذلك ننصح لكي تقدموا على طلبكم بصدق بدون كذب بدون تزوير، لأنه مراكز الهجرة تقوم بدراسة كل ما هو صغير وكبير يدخل في صلب بياناتكم ومعلوماتكم الشخصية بشكل دقيق، زائد أن هناك مرور حاسم في نقطة عبور ضروري وهي الفصل والحسم، ونعتبرها المرحلة الثانية يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية أمام ضابط الهجرة. كذلك هناك تحقيق ضروري في كل ما يتعلق بملفكم، فإذا وجد بأنكم تستحقون الحصول على الفيزا فسوف تمنح لكم بدون مشكل، وإذا وجد بأن هناك أشياء غير مقبولة وغير مرغوب فيها في ملفكم ممكن أكيد أن ترفض لكم التأشيرة. وأغلبية المقدمون على فئة F4 تمنح لهم الفيزا، إلا البعض القليل ترفض لهم هذه التأشيرة أي فئة F4 لم شمل الإخوة، وهذا له أسبابه المختلفة، وسبق لي أنني وضحت نقاط مهمة عن أسباب رفض فيزا لم شمل عائلي سواء إخوة وأزواج وأبناء ووالدين. وإن شاء الله لدينا مواضيع مهمة تدخل في هذا الشأن المتعلق بلم شمل فئة F4 ولم شمل عائلي على العموم، سأتطرق لها في مناسبة قادمة عبر القناة، وأتمنى أن تكونوا في الموعد، وبالله التوفيق للجميع. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد، ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وفي حالة أنه لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.